اليوم غادي نشارك معكم شلاضه سهلة مهله ولكن عندها منافع كثيرة، وخصوصا للناس اللي عندهم فقر الدم. اشتركوا في الصفحة باش يوصلكم دائما الجديد. في واحد ال bol كنقطع بصله صغيرة تكون حمراء، جوج مطيشات، نص خياره وجوج فلافل مشويين. كندير الخضرة ديالي كلها في واحد ال bol وكنزيد عليها زلافه ديال العدس اللي كتكون مسلوقة قبل، والعدس يكون بلدي، كنسطر عليه يكون بلدي مسلوق مع شوية الملح وشوية الزيت. وكنضيف هنايا زلافه صغيرة ديال الذرة، وكنضيف معدنوس مقطع بزياده. كنعصر واحد العصره ديال الحامض حتى هو كيزيد الامتصاص ديال الحديد، وضروري من زويته بلديه، شوية ديال الملحة وشوية ديال الابزار. وكنخلط الشلاضه ديالي كاملة، كنخلطها مزيان باش العناصر كلها تجانس مع بعضياتها، وهذاك الحامض يطلق المفعول ديالو مع العدس. هنايا الشلاضه ديالنا واجدة، ما بقى لينا غير نقدموها في صحن التقديم. كنديرها في واحد الطبيصيل كما كتشوفوا. صراحة هاد الشلاضه راه كتشبع، خصوصا الا وجدتوها قبل الغدا تغداو بها او حتى العشاء، علاش لا. هنا زوقتها بطريفات ديال الباربه اللي بغى ياكلهم، وشوية ديال الزبيب اللي تيكون الزبيب الاحمر كنزوق به حتى هو راه مزيان ومفيد للناس ديال فقر الدم. نتمنى تعجبكم هاد الشلاضه هادي وتقدموها لوليداتكم بالصحة والراحة، وحتى الكبار الناس اللي كيعانيو من نقص الفيتامينات ضروري ياخذوا شلاضه. ما تنساوش تبارطاجيو الوصفة.